على موضوع أمراض أو مشاكل الجهاز التنفسي من الناس اللي عندهم مرض الضيقة أو الربو اللي هو طبعا تم التشخيص ديالو عند طبيب مختص، إلى أمراض الحساسية، الناس اللي عندهم الأنف مثلا كيتشد أو كيسيل، إلى نزلة البرد اللي البرد ولا اليوم كيضرب الإنسان ما كيبغيش يمشي كيبقى ساكن معاه. وعند الدراري الصغار أكيد كيبقاو فينا وليداتنا منين كتشدهم ديك السعلة والسعلة ديال الليل اللي ما كتبغيش تطلق. فاليوم أكيد غادي نرجعوا معاك لبعض الوصفات الناجحة والوصفات الآمنة، كذلك غادي نخرجوا الوصفات ديال جدواتنا ياك أكيد ديال زمان، وغادي نحاولوا نتقاسموهم ونشوفوهم، نشوفوا اللي الفائدة ديالهم، نشوفوا إلا كان شي وصفات غادي ندخلوا عليهم بعض التعديلات العلمية الصيدلية، وإلا كان شي وصفات أو شي مواد طبيعية كانت كتستعمل اللي غادي يمكن لها تضر بالصحة ديال وليداتنا ولا ديالنا، فغادي نحاولوا. وحنا غادي نستقبلوا أسئلتكم على الموضوع. مرحبا بكم معنا مباشرة 0522 77 24 24. دكتور عماد مباشرة معنا في هذه الساعة الثانية، وكنرحب بكم عبر الصفحة ديال الفيسبوك الرسمية الأصلية سناء الزعيم أصوات. تكونيكتاو معنا الآن وفرصة باش تابونا وما تنساوش تلايكي الصفحة باش تقدروا توصلوا يوميا بكل المضامين والنصائح والوصفات اللي كنتقاسموا معكم من بعد المباشر. سناء الزعيم أصوات، أهلا بكم في المغرب وفي الخارج، وشكرا على القلوب ديالكم وعلى اللايكات ديالكم. غادي ناخذوا مستمعاتنا اللي معنا على الخط، غادي نمشيو لجديدة ثم لطنجة ثم الأكادير، ناخذوا أسئلتهم غنخليك تجاوبهم دكتور عماد. بداية معنا أم هاني من جديدة. صباحك سعيد أم هاني. السلام عليكم اختي سناء. عليكم السلام ورحمه الله، مرحبا بك معنا. اختي لاباس عليك؟ الحمد لله الحمد لله. شكرا اختي. بغيت نهضر مع الدكتور عماد. الله يجازيك. مرحبا اختي مرحبا. الله يجازيك اخويا. عندي واحد الدري عنده 6 سنين. هي كان نجي نشريو ليه لي زانتيبيوتيك وداك الشيء، ولكن ما عرفتش انا هاد الايامات هذيك ولات كتشد الكحبه بزاف في الليل. غير في الليل واخا. وهاد الكحبه هادي شحال هاد الايامات شحال تقريبا هو فيها هاد الكحبه هادي المده؟ نعم اسيدي. شحال المده وهي فيها الكحبه؟ تقريبا دابا جايه الشهر، وخا باين خدينا ليه الادويه وكل شيء، ولكن ما وكتكملوا ليه الدواء كتكملوه ليه؟ لا كنكملوا ليه. هكاك. وشحال دابا بين الدواء والدواء تقريبا كيكون عنده؟ تقريبا 10 ايام. 10 ايام يعني على 10 ايام كيعاود يمرض الوليد، كيعاودوا تعاودوا تعطيوه الدواء. دابا واخا عطينا الادويه ديك الكحبه كتمشي وكترجع ليه ثاني غير في نص الليل، يقعد في نص الليل يبرك يكحب. قول لي يا ام هاني، عندك شويه ديال البروده والرطوبه في البيت؟ عندي الرطوبه في البيت. لانه مدينه جديده طبعا مدينه ساحليه. نعم اختي. اييه. وفعندكم الجود البحر؟ لا حنا ما عندناش الجو ديال البحر. ما عندكمش الجو. الراس لاصق في البيت كنديروا فيه الماء. اييه. وهذاك الراس مخرج لنا الرطوبه للبيت. اييه. وعليها حتى هذه المساله خصنا نردوا لها البال. خليك معنا في الاستماع. اكيد. فانا غندوزو اختي سناء المساله اللي قلنا باش نفرقوا بين لاغريب، يعني واش الانسان فيه البرد ولا فيه حساسيه. فهنا هذا سؤال مهم كنشكروا عليه الاخت ديالنا، وغادي نطرقوا ليه ان شاء الله. خليك معنا في الاستماع. الدكتور عماد غيقول لك ان شاء الله شنو ديري. غادي ناخذوا ابتسام معنا من طنجه. صباحك سعيد، مرحبا بك على راديو اصوات. وعليكم السلام اختي. لاباس عليك؟ ضاربك البرده ابتسام. ونيت قول لي هذا وقته. انا فرحانه بزاف حيت نهضر معاك اليوم. والله مرحبا ونهار كبير. شكرا بزاف. بغيت نهضر مع الدكتور عماد. مرحبا. انا منين كنت حامله كان جاتني نزله البرد وبقات قابطه فيا دابا لمده عام ونص. البرد كيفاش نزل البرد؟ يعني شنو واش جاتني الكحه وبداوني في تيسير لي مع كنت حامله ما بغاوش يعطوني الدواء وداك الشيء. كانوا عطاوني واحد الروابزي باش نقص شويه الحده ديال داك الكحه. واش جاتك برونشيت يعني ديك الشيء هبط للصدر وكان عندك مشكل على مستوى؟ كان مشكل مثلا نعش كاع في مرة. شنو كتكحبي ولا ضيق التنفس؟ الحموليه وغتمشي. حيت هو دابا غير باش نهضروا حنا على لاغريب، يعني ملي كتكون الحاله ديال البرد راه كتكون كتبعها واحد الحاله ديال درجه الحراره اللي كترتفع. فهمتي؟ دابا انت شنو عندك ان الحلق ديالك دابا كتحسي به ديما عندك واحد الكحبه ما كتحيدش، والانف ديالك فيه واحد السيلان. واخا ما شتيش طبيب على مشكل ديال الحساسيه؟ مشيت بزاف ديال المرات وعطاوني واحد الكينه مره فيها 20 حبه. اييه. ديال الحساسيه هذيك. هذيك تنشربها ولقيت عليها شويه راحتي، ولكن قالوا لي بانها تضر شويه. شكون قال لك؟ الطبيب ولا شكون؟
تترضعي؟ تنرضع. ودابا عندي 2 رابوزات تنديرهم ضروري نديرهم. اذا هذه حاله نعم في الليل. نعم اذا هذه حاله ديال الحساسيه، اذا هذه نوع ديال الضيقه. وجاتها اون برونشيت يعني نزلت البرد. ازماتيفورم، كانت اون برونشيت ازماتيفورم، من بعد تحولت لواحد النوع ديال لازم، ان تيب ديال لازم. درت الراديو مازال ما ديتوش للطبيب، ما عرفتش شنو عندي، مازال ما عرفت حتى شي حاجه. لان عطاوك لي كورتيكويد ديك ديال 20 حبه تعطاوها لي كورتيكويد. ودابا باش كتحسي ابتسام في الليل، واش السعله، واش كيجيك ضيق التنفس، شنو اللي كيطرا؟ بحال دابا تنمشي غير شي شويه صافي ما تنبقى نهج، ما كنقدرش نزيد صافي. فوالا يعني عندك درجه تجيني الدوخه يسوفلي، يعني داك الجهد ديالك ما كاينش، كتحسي راسك دابا العسل في الصباح تنشرب في الصباح على الريق شويه د العسل والو ما تديش. واخا الطبيب غير قولي لي الطبيب عند من مشيتي انت دابا؟ طبيب عام ولا طبيب متخصص؟ مشيت لطبيب خاص ومشيت لطبيب عام، دابا متبعه معاهم في الرباط. دابا شوف غادي تمشي عند طبيب متخصص في المسالك التنفسيه ياك، هو اللي غادي يشوف، ولا اناليرغولوج يعني متخصص في الحساسيه كيكون عنده تخصص اكثر، هو اللي غادي، او ان بنومولوج اللي كيكون كذلك عنده تخصص في الجهاز التنفسي. فهادو بجوج بهم، واحد فيهم هو اللي غادي غيفيدك ان شاء الله. لان دابا هنا اختي وصلنا لواحد الحاله مزمنه، دابا النعام ونص والانف كيسيل، ودائما عندك هذا المشكل ديال الحنجره، حيت هو البرد راه عنده واحد الفتره وكيحيد. دونك لا غريب راه واحد الفتره كتخدم فيها المناعه ديالنا وكتحيد، يعني كاع الا طال راه كتمشي شهر ولا شهر ونص. اما دابا هنا عندك حاله ديال حساسيه او حاله ديال الضيقه. نعم. فهاد التشخيص هذا الطبيب هو اللي غادي يمكن له يعرف، لان عنده واحد الاليات باش كيتيستي وباش كيعرف سورتو انها ايسوفلي، يعني الدرجه ديال الاكسجين ما بقاتش كتوصل بزاف للذات ديالها، ويعني خصها ان تريتمون دو فون. وي خصك دابا ان شاء الله ابتسام تبالي براسك باش هذا الشيء ما يزيدش يتفاقم، والا عطاوك هذا الرابوز ما تخافيش منه، وخاص هذا الشيء تتبعي عليه لانه الشهور باش الانسان كيقدر يسترجع الصحه ديالو. حنا مازال غادي نرجعوا ونجاوبوا وننصحوها لانها ايضا مرضع. فشنو اللي غادي يصلح لك؟ خليك معنا في الاستماع ابتسام، ما يكون باس عندك. تحيه لكم بطنجه على الموجه اذاعه اصوات 102.3. نمشيو لاكادير الان، ناخذ سؤال لطيفه اللي حتى هي عندها صعوبه في التنفس. اهلا بك لطيفه. صباح النور. صباح الخير. أميرة وجميلة أصوات. الله يبارك فيك حبيبه، مرحبا بك. كيف الحال؟ الحمد لله. صحيحة. حنا ديما في الخدمه. المرحبا والف مرحبا. تفضلي شنو سؤالك لينا؟ واحد كان عندي ضيق في التنفس، ضربني البرد، عندي نزلت برد. اييه. شحال تقريبا الوقت؟ نعم. شحال الوقت باش جاتك هاد النزله اختي؟ شي كان جو دابا. كان جو غير مشيت دوزت عند الطبيب قال لي عندك انفكسيون في الصدر. اييه. عطاني واحد لونتيبيوتيك وواحد سبراي، واحد رشاشه. ولكن واخا استعملتهم كملت التريتمون ما كيقدرش الناس، ما عندي صعوبه في التنفس. دابا 15 يوم باش استعملتي هذا التريتمون هذا، واخا التريتمون سهل يعني، لا بالنسبه للرشاشه لا بالنسبه للونتيبيوتيك. لا سهل. نعم. انا رياضيه، ملي كنبغي ندير الرياضه ما بقاش داك التنفس كما هو، ما كنقدرش. غير دابا نتفاهموا اختي، دابا انت فيك يعني لا غريب وكتمشي بغيتي ديري الرياضه. يولي فيه البليه، تبارك الله عليها. بالعكس كنشجعها، هذه بليه زوينه. لا غير باش نتفاهموا. لا شوف انا كنشجعك اختي، ياك كنشجعك ومعاك، ولكن كنشكرك بعدا على هذه المساله هذه باش نهضروا على واحد الموضوع مهم. شوف راه ملي كتكون لا غريب، ملي كيكون عندنا مشكل في التنفس او عندنا واحد الالتهاب في الرئه ديالنا، ما خصناش نديروا واحد المجهود عضلي. لان علاش؟ ملي كتكون لا غريب ولا كيكون مثلا يعني كيطرا ان القلب ديالنا كيكون ضعيف وكنعطيو واحد الثقل اكثر من القياس ديالو. اذا هنا كيمكن نديفلوبي واحد الروماتيزم دو كور ولا نديفلوبي واحد الضعف ديال القلب. وحنا كنسمعوا لطيفه فعلا عندها ضيق التنفس، هي دابا كتهضر معنا وكنحسوا بها بالفعل مخنوقه مسكينه. فخليك معنا لطيفه، غادي طبعا نرجعوا ونجاوبوا على السؤال ديالك، وكذلك نقولوا لك شنو النصيحه والوصفه الطبيعيه اللي غادي تساعدك. دائما تابعونا مباشره، ومازال غادي نرحب باسئلتكم مستمعاتنا. كنعرفوا الوليدات الصغار ملي كتشدهم نزله ايضا البرد او ديك السعله، هذيك السعله فعلا كتقلقنا بزاف، وخاصه في الليل كتحتد. فشنو السبب؟ شنو ايضا العلاج من قلب الطبيعه؟ مرحبا بكم دائما على خطوطنا الهاتفيه. بغيتو ومالك
معنا من المحمديه. اهلا بك ام مالك. السلام عليكم اختي سناء. عليكم السلام ورحمه الله. كي دايره الورده ديال الاصوات؟ الله يبارك فيك. الحمد خويا لله. عماد لاباس اختي الله يبارك فيك. لا يخطيكم علينا. امين. كذلك. الله يحفظكم. خويا عندي بنت اختي عندها 8 سنين. عندها الضيقه. نعم. اييه. وعندها الدواء ما كتقطعوش ليها ما، ولكن مسكينه في هذه الفتره كتمحن، خاصها ما تحرك، خاصها ما تمشيش الرياضه، كتعرق لواحد الدرجه بزاف. نعم. بغينا زعما شي حاجه للمساعده، الله يرحم لك الوالدين خويا. قول لي يا ام مالك، البنيه متبعه عند الطبيب اي متبعه معاها وماماها متبعه لها الدواء خطوه بخطوه بعدا؟ عطينا دوك الروابط وداكشي راك عارفه. نعم. ومسكينه كتبقى فيا دابا كاع الوليدات كيتحركوا وهي كتبقى تقول لهم لا فعلا. غادا تعرقي فعلا. شي حاجه المساعده. واخا. الله يحفظك اخويا عماد. على راسنا هذا وعينينا يا بكل ام فرح مالك. أختي، مرحبا. دكتور عماد، اول شيء طبعا غادي نهضروا على لازم نعم. اللي كي اكسيتيه لي فور، يعني كاين الناس اللي عندهم ربو او نوع من امراض الضيقه نعم. اللي الا داروا واحد المجهود حركي او جسمي، وهذا الشيء اللي كنتي ايضا كتشرح للاخت من اكادير قلتي لها على الرياضه، وهذا الشيء كيكون كثير عند الوليدات الصغار، انهم حركية. الوليدات وهما اطفال خصهم يلعبوا، خصهم ينقزوا، نعم. ولكن ديك المجهود كيرجع لهم بالسعله، بضيق التنفس. احنا اليوم بغيت نغتنم الفرصه باش مع مستمعاتنا نوضحوا شنو الفرق بعدا ما بين نزله البرد لو غوم وما بين لا غريب اللي نعم. كلشي كيهضر عليها، او الزكام. بغينا ايضا نعرفوا كيفاش هذا الشيء كيقدر يتطور ويعطي واحد الحساسيه مزمنه، وممكن ايضا يوصل لحد الربو او مرض الضيقه. فاول حاجه بعدا لا غريب هي ملي كتكون ارتفاع ديال درجه الحراره وكيكون واحد التعفن على المستوى ديال الذات كامله، هذا من جهه. يعني الانسان كتجي ديك الرعشه الاعراض فوالا. ديالها تيحس بالسخونيه او بالبروديه. البروديه والمفاصل ديالو كيوليو كيضروه بزاف ديال الامور. الرواح يقدر يكون هو لو ديبي دو غريب، هو الرواح. الرواح او لو غيم هي ان كيكون واحد السيلان ديال الانف. شنو هو سيلان الانف؟ ان الميكروب يلاه دخل الانف ديالنا والجهاز التنفسي كيتعرضوا ليه المناعه ديال الانف ديالنا. ففي بعض الحالات كاين الانسان اللي كيكون عنده المناعه مزيانه، ففي هذه كتبقى في مرحله الانف ان المناعه كتعرض لهذاك الميكروب ما كيدخلش. نعم. وما كيمشيش للذات، ولكن في بعض الحالات هذا الميكروب هذا كيدخل للذات ديالنا. فهنا ملي كيدخل، ملي كتولي درجه الحراره مرتفعه، ملي كيولي الانسان عنده واحد العياء شديد، كيوليو المفاصل في بعض الحالات كتمشي حتى للحنجره، كتمشي حتى لي زونجين، يعني الحلاق نتا هما كيولي الانسان كيضر. فهنا كيولي انيطا غريبال، يعني هنا كتولي لا غريب. انت دكتور في الصيدله. نعم. الانسان ملي كيتم تشخيص حاله ديال لا غريب، يعني نعم. ديال الزكام، ماشي غير نزله البرد، ماشي غير كيعطس، ماشي غير البدود البرد كيف شرحتي لنا، علاش كيرتكز العلاج؟ فالعلاج اللي خصنا نفهموا ان كاين بعض الناس كتمشي مباشره المضادات الحيويه لي زونتيبيوتيك. فاذا كان عندنا هنايا حيت ليطا كاين ليطا غريبال كيكون يا اما بكتيريان ولا فيرال، يعني يا اما البكتيريا اللي كتسبب لنا هاد ليطا غريبال، يعني هاد السخانه ولا كنقولوا حنايا هاد النزله ديال البرد، ولا الفيروس. الا كان الفيروس فهنا الادويه ما كتصلحش، واخا ناخذوا المضادات الحيويه معدوم ما غيديروا لينا هنا المناعه ديالنا اللي كتخدم. لا غير الا لاحظنا ان الناس واخا مثلا كتجي لا غريب كياخذ لونتيبيوتيك راه يقدر يجلس حتى شهر ونص عاد باش كيولي بخير. اذا هنا كان ان فيروس، اذا هنا كانت فيغال، وهنا المناعه ديالو هي اللي كانت كتخدم ماشي الدواء. الا كانت اون بكتيريا اللي دايره، يعني بكتيريا هي اللي دايره لنا هذا المشكل هذا، فهنا المضادات الحيويه انها كتقضي عليها. كيفاش كيتم التعرف على الفرق؟ واش هذا فيروس او انها بكتيريا؟ اكيد. ففي العلاج انا ملي كيتعطى انا باش كنقول انا دائما نحاولوا نتجنبوا المضادات الحيويه. هذه من الاول. وكنعرفوا على انه كاينه حمله ايضا تحسيسيه، نعم. لانه المضادات الحيويه او لونتيبيوتيك ني با سيستيماتيك، يعني ماشي في كل حاله او مرض خصنا ناكلوا المضادات الحيويه لانه فيها خطوره على الصحه. اكيد فيها خطوره لانها كتقضي لنا على المناعه ديالنا، نشرحوا لمستمعاتنا دكتور عماد شنو هي المضادات الحيويه، مناش كتصوب؟ فالمضادات الحيويه هي كتخاد من يعني من بكتيريات او من الميكروبات اللي كتكون ضعيفه كنحيدوا لها، حيت كل ميكروب كيكون فيه واحد الماده سامه. نعم. او الماده مضره. فاحنا ماشي حنا يعني كصيادله يعني في المختبرات كتحيد ديك الماده السامه، يعني بحال السيستيم ديال الفاكسان، غير هو كنحيدوا منه ديك الماده السامه
وكنخليو هذيك البكتيريا تدخل للداس ديالنا وكتكون مضاده يعني المواد الاخرى. يعني المضاد الحيوي هو تركيبه من الفيروسات والبكتيريات، البكتيريات او الفيروسات وكنزيدوا عليهم بعض المواد الكيميائيه. نعم. باش كنعززوهم. اذا مثلا بحال لا بينيسيلين مثلا اللي كانت كتزاد لا بينيسيلين وكتزاد عليه مثلا اكتشفنا ان خصو يتزاد لاسيد كلافيولانيك باش كيعطينا واحد التركيبه قويه باش كيمكننا نقضيو على هذه البكتيريا. ولكن اللي ما خصناش نساو اختي سناء كما حنا كنتطوروا البكتيريا كتتطور، وخاصه ان الجو دابا، خاصه ان التلوث حتى هو كيدخل في هذا الشيء كيدور، يعني التهجين كيولي البكتيريا مهجنه يعني كتولي قويه، حتى هذه المضادات الحيويه ما كتبقاش تقضي فيها. هنا كنرجعوا دائما خصنا نقويو المناعه ديالنا، لان المناعه هي لا باز، هي الاساس، هي القوه باش كيمكننا نتصداو لهاد الامور. الانتيبيوتيك ملي كيدخل لجسم الانسان اشنو كيطرى؟ فالانتيبيوتيك ملي كيدخل لجسم الانسان كيقتل جميع انواع البكتيريا اللي فيه. علاش قلنا كيمشي للمناعه وكيأثر لنا على المناعه. وهذه البكتيريا اللي اي انسان سواء صغير او كبير عنده في الجسم ديالو هي اللي كتكون له المناعه. اكيد. يعني ملي كياكل الانتيبيوتيك راه تينقص من المناعه. بالفعل انه كينقص من المناعه، وحيت الغلط اللي كيديروا بزاف ديال الناس ان الطبيب دائما كيعطينا الانتيبيوتيك زائد واحد لي لوفور، دوك لي لوفور اللي فيهم لي بيفيدوس، واحد النوع ديال البكتيريا البونسمون ديال فوالا هذيك البكتيريا نافعه اللي كتمشي لينا من الداس ديالنا. علاش مباشره ملي كناخذوا الانتيبيوتيك كيجينا واحد الاسهال؟ علاش؟ لان ديك البكتيريا النافعه اللي كنا كنهضروا عليها اللي كنقولوا ديك الوقايه ديال المصارن هي اللي كتكون كتحافظ لينا على داك التوازن البيولوجي ديال المصارن. فهذيك البكتيريا كيفاش، حيت بزاف الناس غيسولوا اختي سنه غيقول لك هذه البكتيريا كيفاش كتطلع المناعه، اش من علاقه؟ مادام ديك البكتيريا ماشي ضاره وكتسارى لينا في الداس ديالنا الا والمناعه ديالنا كتبقى فايقه، كتقول راه شي حاجه كتسارى وما عارفينهاش، ولكن اكيد كتبقى ديما على بال باش الجسم ملي كيدخل له شي ميكروب كيلقاهم واجدين، كيلقاهم فايقين هما اللي كيدافعوا. هذا ما يسمى بالمناعه. اخر الدراسات العلميه يلاه قريت مؤخرا على انه الانتيبيوتيك هو عدو للانسان، عدو لصحه الانسان. وحاجه اخرى اللي قريت ايضا على انه الانسان كل ما مرض وهو صغير كل ما كتكون المناعه ديالو، لانه لي زونتيكور ديالو كيخدموا وكيتنتجوا وكيكونوا نشيطين، فبالتالي ملي كيكبر كيكون معرض اقل لانه يمرض وانه يعرف مشاكل صحيه. فكنتمنى انه الفكره وضحت لكم مستمعاتنا باش ما تبقاوش في اي مرضى لا نتوما ولا لوليداتكم تاخذوا المضادات الحيويه، وخاصه انه للاسف في الصيدليات كتعطى بدون وصفه طبيه. الاوتوميديكاسيون يعني التطبيب الذاتي اللي هو واحد الظاهره عالميه، راه ماشي غير عندنا حنايا، غير هو في اوروبا وفي بلدان اخرى صارمين في هذه الامور هذه. نعم. بحال دابا الانتيبيوتيك كيتعطى باوردونونس، لان خاصه واحد النوع ديال لي زونتيبيوتيك اللي كتكون قاصحه شويه ولا كتكون يعني عندها تاثير على الداس ديالنا وخصها تخاد بواحد الوصفه طبيه صارمه، كيديروا عليها واحد يعني كيشددوا شويه في يعني باش يتعطاو هاد الادويه هذه. اكيد. غادي ناخذوا اسئله اخرى من عندكم مستمعاتنا دائما على نفس الموضوع، حديثنا متواصل. اذا هنايا شرحنا علاش ما خاصش ضروري تاخذوا الانتيبيوتيك. بالنسبه للعلاجات الاخرى اللي جاري بها العمل، كثير اغلبيه مستمعاتنا تكلموا على البخاخ او الرشاش او لايغوسول اللي فيه طبعا انواع واشكال. شنو هي اهميتها وكيفاش خاصها تتابع وتخاد؟ اكيد. فكنشكرك اختي سنة على هذا السؤال لان هذا مهم. حنا عندنا واحد الحاجه كتخلعنا اللي هي الرابوز، لدرجه ان ملي كنهضروا عليها كنهضروا بان هذيك ماشي دواء، واحد الماده اللي سامه. فبالعكس الرابوز الا خدينا غير كيفاش كيقول لنا الطبيب وتبعناه وهو راه فيه انواع، وحتى الدواء كيتطور. حتى الدواء كاينين ابحاث ان الرابوز ديال 1980 راه ماشي هو ديال 2018 وماشي هو ديال 2019 اللي غادي يخرج، لان حتى العلم وحتى الصيدله دائما في البحث. فانا هاد الروابز نديروهم كما كيعطينا الطبيب. الا قال لنا مع 8 الصباح ومع 12 ديال مثلا مع 8 الصباح ومع 10 الليل، راه 8 الصباح ولا 10 الليل، لان الدور ديالهم كيحلوا لنا. مثلا كاين اللي كيحل شويه العروقه، كاين اللي الدور ديالو كيبقى محافظ لنا على داك لو فلو ديال الاكسجين، اذا كميه الاكسجين اللي كتدور لنا في الداس ديالنا. وكاين فيهم اللي كيحافظ لنا كذلك على طريقه التنفس، وكاين فيهم اللي كيكون مضاد للحساسيه التنفسيه، ان ملي كنديروه كيمشي لنا مباشره لدوك الهيستامينات اللي كيسببوا لنا الحساسيه التنفسيه وكيخليهم ما يكونوش. نعم. اذا هذا كل واحد والدور ديالو. فإلا تبعناهم
ومشينا يعني بالتعليمات ديال الطبيب، فكونوا على يقين ان كاينين حالات ديال الربو اللي تعالجوا والحمد لله الامور ما بقاتش فيها المشاكل. بالنسبه للاطفال؟ بالنسبه للاطفال اكثر، يعني الحرص اكثر اننا نحرصوا لهم على هذا الروابز. علاش؟ خاصه كنشوفوها ان الوليدات ديالنا كتبدا من 5 سنين حتى وفي الحقيقه نقدر ناكد لك انها كتبدا حتى من عامين أكيد. او 3 سنين، يعني ما غير داك الطفل كيدخل لواحد الحضانه او الروض كيولي كيتعايش مع وليدات واحد اخرين كيعاديو بعضياتهم وكيولي كيجيب المرض معاه للدار. ف 8% ديال الاطفال ديال العالم كتصاب بهذه الضيقه او هذه الحساسيه التنفسيه، لان كيدخلوا فيها بزاف ديال العوامل. يعني التغذيه اللي ما كتكونش واحد التغذيه متوازنه، احنا دائما كندوروا حول حلقات المناعه، اذا المناعه ديالهم ما كتكونش. التغذيه الوليد كتلقاه ولا البنيته كتلقاهم مبرزطين، يعني باللعب هذه بالحركيه، فهنا ما كتكونش عندهم واحد التغذيه متكامله. وكذلك بعض المواد الكيميائيه اللي كتخاد في واحد السن مبكر، يعني كاين الامور ديال السقاطه وهذه اللي خص الانسان ينقص منها واحد شويه، لان الابحاث بينات بانها هي عندها علاقه مباشره بهذه الحساسيه وعندها علاقه مباشره بالمناعه ديالنا اللي يعني كتهبط. كثره السكر والسكر السريع نعم. راه كينقص من المناعه. بالفعل انه كيأثر، لانها مواد كيميائيه اللي كتدخل للوليدات باقيين صغار. نعم. يعني بحال كتخربق لهم داك التوازن ديالهم البيولوجي. انت دكتور في الصيدله دكتور عماد، بغيت نعاود نسولك هذه نعم. واحد المساله ربما ما كنردوا لهاش البال، ولكن كاين اطباء اللي كيوقفوا عليها. نعم. واحد النقطه مهمه، الانسان اللي كيستعمل الرابوز وكيستعملو على مده طويله، سواء كان داك الرابوز اللي كيحيد لكم الضيقه في ساعتها او كتريتمون دو فون يعني كعلاج ديال العمق، ضروري تشليله ديال الفم والاسنان من بعد استعمال الرابوز. علاش؟ اكيد لان كيبقاو دوك الرواسب اللي عندنا في ديال دوك الاملاح ودوك المواد اللي كتبقى وكتمشي لينا مع لي مايل، يعني كتدخل كترسب لينا في لي مايل وكيمكن تاثر لينا على الاسنان ديالنا. شنو كيوقع؟ السنينات كيقدروا يصفاروا او يكحلوا، يعني كتحيد لنا داك الغشاء الواقي، داك لي مايل اللي كتعطينا او داك الغشاء اللي كيعطينا واحد الحمايه ديال الاسنان كيمكن يتحيد وكتعطينا التصفوريه والتفاعلات الكيميائيه ايضا. لان علاش؟ الكالسيوم والفليور هما دي زيليمون شيميك تري اكتيف، يعني مواد كيميائيه جد متفاعله، انها كتدخل في تفاعلات كثيره. ما تنساوش اللي كيستعمل فيكم البخاخ او الرابوز صغير او كبير، شلوا الفم ديالكم بعد ما تستعملوه، وطبعا حافظوا على طريقه ديال الاستعمال نفس الوقت ايضا باش الجسم كيتعود، وكتكون ان شاء الله واحد العلاجات وواحد الادويه اللي كتعطيكم نتيجه. حنا غادي نشوفوا الان شنو هي اسرار الطبيعه اللي غادي تساعدكم مستمعاتنا باش نجاوبوا دائما على اسئلتكم. ما الجديد في برنامجكم حديث ومغزل مع سناء زاهي رفقة دكتور عماد، طبيب دكتور الصيدله والمختص في العلاج والتداوي بالاعشاب. دكتور عماد، حنايا عندنا وصفه اللي غادي تقدمها للناس، كذلك عندنا واحد لو سيرو ديال الاطفال، وبغيت نهضروا ايضا على بعض المواد الطبيعيه اللي متوفره في كل بيت مغربي اللي كنقراو عليها انها مفيده كثير لمحاربه النزله ديال البرد والرواح بشكل عام. فاول شيء غناخذوا الوصفه ديالك. نعم، فغادي ناخذوا الوصفه بسيطه، غناخذوا فيها عرق سوس، غناخذوا فيها النافع، الجرجير، والنعناع الفلفولي او النعناع الفليوي، المينتا بيبيريتي. فعرق سوس كناخذوا منه نص معلقه صغيره، النافع معلقه صغيره، ومعلقه صغيره من الجرجير مطحون ومن النعناع الفلفولي اللي مطحون. نخلطوا هاد المكونات كاملين، كنزيدوا عليهم نص سيطرو ديال الماء اللي كيكون مغلي وطالق السبوله ديالو حتى كيطلق مزيان، وكنوليو كناخذوا كاس دافي من هاد الوصفه. اذا ما نطبخوهمش، لا انفيزيون، يعني ما يتطبخوش، فوالا يعني نرقدوهم، نخويو عليهم الماء غليان ونخليهم يطلقوا من بعد منين غنبغيو نشربوهم ندفيوهم شويه، ما غاديش ندفيوهم حتى غادي يغلاو، ولكن يدفاو غير واحد شويه وكنشربوا كاس صغير منهم. فهذيك الوصفه راه ديجا غادي تصلح لينا لواحد اليومين ولا 3 ايام، ونعاودوا عاوتاني هذه الوصفه نعاودوا وصفه اخرى. يعني الكميه ديال التحضير غادي تصلح لينا ل3 ايام. ناخذوا كاس. هذه الكميه اللي عطيتي غتخرج لينا القسط اللي غيكفي ل3 ايام. نحافظوا عليها في الثلاجه، ماشي مشكل، داكشي باش كتدفيوها. فوالا. كيفاش تخاد هذه الوصفه او هذا المشروب؟ نشربوها في الليل قبل ما ننعسوا بواحد الساعتين، ونداوموا عليها مده ديال شهرين. اكيد. هنا درتي العرق السوس والريغليز. لا نعم، هو الريغليز اللي معروف بالمنافع ديالو للصحه. اكيد. فالمناعه خاصه هنا ركزت بزاف على المناعه، لان هنا المناعه كترفع الا خدينا عرق سوس، ولكن بهذه القيمه اللي كيعطي الدكتور عماد دابا، لان عرق سوس الا فوتو فيه كيطلع الطونسيون،
وهذه القيمه اللي عطيت دابا الناس ديال الطونسيون ماشي مشكل. وفي التركيبه يعني كنخلطوا مع هذه المواد هذه، اما ناخذوه هو بوحدو مثلا غنسمعوا كيرفع المناعه وناخذوه بوحدو، فالناس اللي عندهم الطونسيون كيمكن يطلع عليهم الطونسيون ويأثر لهم على الصحه ديالهم. عندنا ايضا السيرو الشهير والمعروف أكيد. ديالك. فالاطفال غادي نستعملوا اللفت اللي فيها الأبيض. فوالا لي زونتاتسياسيد اللي هما مواد مهمه للمناعه ومهمه لنزلات البرد. فكناخذوا واحد اللفته اللي كتكون مدور، من الاحسن ناخذوا داك المدور لانه كيعطي فائده اكثر وكيجينا سهل في التحضير. اذا داك اللفت اللي كيكون مدور كنحيدوا ليه داك الخوي والقلب ديالو غير شويه، كنديروا فيه واحد المعلقه صغيره ديال سنيده ديال السكر. واللي عندها العسل وبغات تستعمل العسل ماشي مشكل انها تستعمل العسل، فدير فيه معلقه صغيره ديال العسل ولا 2 معالق صغار كاع ديال العسل، لان العسل كيكون خفيف شويه، كنخشيوه في الفران. يعني السيده مثلا طيبات خبزها او جدتي الغدا ديالك والفران بقى سخون، انت كتضيفي عليه وعاد تحط فيه داك اللفت وتخليه حتى كيتعسل. اذا ملي كيتعسل اصلا داك المذاق ديالو كيكون زوين، ولكن ملي كيتخلط لينا علاش الجلوكوز مع المواد اللي كتكون عندنا في اللفت، ملي كيتخلطوا كيعطيونا واحد المركب مضاد البكتيريا، كيعطينا مركب. هذاك الماء هو السيرو اللي غادي نعطيوه للوليدات. اذا هذا كناخذوا منه واحد المعلقه، بحال دابا الوليدات ديالنا من عامين حتى ل 6 سنين كنعطيهم معلقه صغيره ديال داك المكون. وليداتنا من 6 سنين حتى ل 13 عام كنعطيهم معلقه كبيره من هذاك المكون في الصباح وفي الليل. في الصباح وفي الليل، يعني بعد الفطور ومن بعد العشاء. وكنداوموا عليها حتى كنحسوا انهم ما بقاوش كيكحبوا، وكنحسوا بالحاله ديالو تحسنات، فهنا كنحبسوا هذه الوصفه. وهذا المحلول او هذا السيرو لاله باش تحافظي عليه ما تنسايش، من الاحسن ديريه في كاس ديال الزاج او في قريعه ديال الزاج تكون معقمه، وشديه وديريه في الثلاجه من الاحسن. نعم. احنا غادي نتكلموا ايضا على بعض المواد الطبيعيه اللي كاينه وجاري بها العمل، يعني هذه من الوصفات القديمه ديال البيت المغربي. فليو، سكينجبير، الثومه، القرفه. نعم. فاول حاجه بعدا فليو، شكرا اختي سناء على فليو، لان فليو كيعطينا واحد الغاز، داك المينطول غاز ثقيل. اذا الناس اللي عندهم الضيقه ممنوع منعا كليا استعمال فليو، لان اون فوا كيدخل داك الغاز للذات ديالكم في بعض الحالات كتوصل للاختناق، لان حنا هادشي عايشناه حنايا في لي زوبيتو، فهنا كيمكن يعطينا الاختناق. اذا فليو من المواد الممنوعه للناس اللي عندهم الضيقه. سكينجبير من الاحسن تستعملوا سكينجبير خضر، ولكن ماشي عرش، ولكن اون غونديل دويوره صغيره ديال سكينجبير كتقطعوها بالغازوار كاع اون طرونش هكاك مدوره، وديروها مثلا في واحد الكويس في كاس صغير ديال الماء مغلي. تزيدوا معها مثلا اتاي، من الاحسن ديروا مع الشاي الاسود، لان الشاي الاسود كيرفع المناعه. اذا واحد الكيس ديال الشاي الاسود نديروه في كاس كبير مثلا ديال الماء مغلى، نزيدوا عليه نديروا حنا كاع 2 طرونش ديال سكينجبير عرق ونشربوه، فغادي نستافدوا منه من اكثر. الاحسن في الصباح بعد الفطور غادي يكون هائل. كاين الناس اللي كيطير لهم اتاي النعاس، ماشي مشكل، فبعد الفطور في الصباح غادي يكون مشروب هائل وكيرفع المناعه. شكون اللي ما خصوش ياخذ سكينجبير طري؟ فسكينجبير طري الا خدينا بهذه الطريقه كلشي يمكن له ياخذه. واخا الناس يكون عنده مشكل ديال الطونسيون، ماشي مشكل، لان الكميه ديال لازينكبيرين هنا غتكون كميه كافيه. الكثير من الناس طبعا كيصوبوا واحد لاباط او واحد العجينه اللي كتكون فيها معروفه هذه ايضا للنزله البرد والسعله، الشريحه اللي كتفور مع الثوم وكتخلط مع العسل او شويه ديال الزيت البلديه ايضا، وكتبدا كتكال هكاك معلقه في اليوم. نعم. فمن الاحسن اننا الثوم بعدا يخصو يتفور نص تفويره بعدا عادي تخدم مع الشريحه. الا خدينا غير شويه ديال الثوم في نص التفويره، نص فص ديال الثومه مع شويه ديال الشريحه، يعني شريحه وحده اللي كتكون متوسطه، فغادي نستافدوا من المزايا ديالو. وزيت العود، غير زيت العود اختي سناء غير بوحدها في الصباح، فهي مضاد لنزلات البرد ومهمه للمناعه. ما يخفاش عليكم مستمعاتنا على انه الثوم هو مضاد حيوي طبيعي، داكشي علاش كل الاخصائيين كيأكدوا على اهميه تناول الثوم في الاغذيه، في الطبخ ديالنا، نستعملوه خضر او طايب. بالنسبه لهذه الوصفه شنو هو المقدار اللي خاصنا نستعملو؟ فقلنا غادي ناخذوا نص فص الثومه، يعني ما نكثروش، فوالا ضريس واحد ديال الثومه مفور نص تفويره كنقطعوه على 2 وناخذوه مع واحد الشريحه وحده فقط. الثومه كطيح الطونسيون ولا كطلع الطونسيون؟ كطيح الطونسيون اكيد انها كطيح الطونسيون. علاش قلنا حنا غنفوروا نص تفويره باش كنهرسوا ديك القوه ديال الناس اللي كتجيهم السخفه وكيطيح لهم طونسيون يتفاداو، اكيد يتفاداو اللويزه. نعم. القرفه ايضا معروفه بمنافعها لانها كتنشط الدوره الدمويه. واش مهمه القرفه عفوا؟ نعم. فالقرفه اللي هي
ولات طوندونس عاوتاني في واحد الوقت. فالقرفانه ما كنصحش بها بزاف لانها كتسرع الدوره الدمويه وكيمكن تاثر لنا على الدماغ ديالنا. فمن المواد نتجنبوها من الاحسن نستعملوها في الماكله غنستافدوا منها اكثر. اذا كنعاود نذكر السيرود الاطفال اللي عطيناكم باللفت وبسنيده او باللفت وشويه د العسل الساهل ماهل عطيوه لكل الاطفال بالمقدار اللي وصى عليه دكتور عماد. بالنسبه للسيده اللي هي مرضعه تستعمل البخاخ ديالها بكل امان. وصفه للمساعده بالنسبه للسيدات اللي حوامل او مرضعات وصعيب عليهم ياخذوا او يكثروا الادويه. فكما كنعرفوا ان هذه قاعده اساسيه، الحوامل والمرضعات كنتعاملوا معهم بحال الاطفال، يعني كنعطيهم الادويه ديال الاطفال. اذا هذا السيرو اللي عطينا ديال اللفت وديال السنيده ما غاديش نلقاو احسن منه، غير هي غادي تاخذ معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره في الغداء بعد الاكل ومعلقه كبيره في الليل وتداوم عليها دائما. الناس اللي عندهم البروده او الرطوبه في الغرفه ديال النوم وخاصه في الغرفه ديال الاطفال او حتى هما كبار، نعم. واش كاينه شي حيله من الطبيعه؟ اكيد فالحيله غادي يعني ما يكونوش الوليدات بعدا في الدار ونحاولوا نبخروا الدار بشويه ديال اوراق سيدنا موسى، يعني واحد الورقه ديال سيدنا موسى، يعني السيده دير واحد المجمر فوالا وتطلق عليه ورقه سيدنا موسى، ورقه ديال سيدنا موسى، وغادي تستعمل اليازير. اذا واحد المعلقه صغيره ديال اليازير، فهذاك كيحيد لنا الرطوبه وكيمص الرطوبه وكيكون كمعقم، اذا مضاد للتعقيم. ولكن هذا الشيء كامل ما خصناش نساو الظروف ديال التعقيم. اولا ان الانسان ملي يكون مريض مثلا ملي يكحب يدير يديه على فمه، هذه غنسميوها العادات اليوميه اللي فيها وقايه. اكيد ويكون معاه دائما، راه كاين دابا اللي كيد ما غالينش اللي كيعقموا اليد، فضروري يدير واحد شويه او نغسلوا يدينا بالصابون. كذلك البلاصه اللي كيكون فيها اللي كيكون الانسان مريض خصنا ندوزوها بجافيل ونمسحوها. هذوك لي دغا يعني داك الفراش وداك الشيء تا هو خصو يخرج يتشمش باش كنحيدوا هاد الامور. كذلك الانسان ملي كيعطس ضروري كما قلنا خصو يدرج الانف ديالو والفم ديالو لانه في العطسه ممكن ينتقلوا ملايير وهكذا. داكشي علاش دغيا كيتعادى الانسان. اكيد وخاصه ملي كتكون هاد نزلات البرد. وعافاكم التغذيه السليمه والمناعه ديالكم نحافظوا عليها. راه خصكم ما تنساوش واحد المساله، التوتر وقله النوم، ان الناس ما كتنعش الكميات الكافيه ديال النوم ديالها، كينزلوا من المناعه. اكيد اننا خصنا نعسوا الساعات النوم ديالنا الكافيه. بالنسبه للاغذيه ناكدوا على الفيتامين سي. الفيتامين سي كذلك الاغذيه الخضراء اللي فيها الكلوروفيل حتى هي مهمه للمناعه ديالنا. والاغذيه كامله اون جينيرال كما قلنا دائما كما كيقول الدكتور عماد، الطبق فيه الوان قوس قزح وما جميع الالوان. تنسيش لاله على انه الفيتامين سي بقدر باش غتلقيه في البرتقال او الكيوي او مجموعه طبعا من الفواكه والحوامض، راه ايضا متوفر عندك في المعدنوس. المعدنوس اللي كنطيبوه كلوه خضر، ديروه مع الشليضه يوميا. هذه بعض العادات اللي اكيد الا داومتوا عليها ان شاء الله كتساعدكم على الوقايه. شكرا لك كثير دكتور عماد، كانت حصه جد مفيده فعلا. مرحبا.